التلفزة. يقعد العمل الجمعياتي في تونس عنصر مهم في تطوير المجتمع والنهوض به. المنظمات الكبيرة مطالبة باش تلقى حل لمشاكلها الصغيرة وتكمل تخدم. يومية مواطن لليوم وفات خصصناها لنا بيها حالة اجتماعية تبعناها للآخر وحاولنا معاها نلقاو الحلول. انتم زادت تنجموا تفاعلوا معنا على ال page نتاعنا الفيسبوك تونسية تي في وتعطيونا باقتراحاتكم اللي تنجم تكون مواضيع الحلقات قادمة من يوميات مواطن. نتلقاو ان شاء الله الاسبوع المقبل في يوميات مواطن جديدة ديما على تونسية.